غير بمليون مغربية قادر تعالج راسك، ولا جاتك مليون مغربية غالية بزاف، غير ب5000 درهم قادر تعالج راسك. هذه هي الهضرة اللي غادي يقولوا لك ديك النصابه باش يستغلوا نقطة الضعف ديالك اللي انت فيها وانت مريض، باش تعطيهم الفلوس ويقولوا لك غادي نعالجوك. هما ما غيعالجوك ما والو، بحال اللي وقع لي انا، 5500 درهم، ما كاين حتى علاج وما كاين حتى شي نتيجه، وكان باغي يزيد يطلب مني فلوس كثار. فاش قلت له هذا الشيء راه ما عالجنيش، اش قال لي؟ راه الناس اللي كتبغي تعالج كتعطيه مليون، 2 المليون، 3 المليون، الناس اللي باغية تعالج راسها ديال بصح. ملي ما بغيتش نعطيه الفلوس، قال لي انت ديك 5500 درهم اللي عطيت ما فايدك بوالو، انا اليوم غادي نعطيك الحل ب0 درهم، الخطة السحريه ب0 درهم. ما كاين لا مليون لا 2 المليون لا 5000 درهم، 0 درهم، الخطة السحريه الا بغيتي تعالج راسك. فاسمعني مزيان وغادي دير هادشي اللي غادي نقول لك خطوة بخطوه. الا طبقتي هادشي اللي غادي نقول لك، حياتك غادي تقاد وغتولي مزيان ب0 درهم، ما غتخسر والو. ملي درت الفيديو كنشرح شنو وقع ليا في هاد السنتين الاخيرة والمشاكل اللي كنت كندوز والمعاناة اللي كنت كندوز فيهم بصمت، خرجت بفيديو وعبرت على داكشي اللي كنحس به. لقيت بان بزاف ديال الناس، ماشي غير انا هكا، بزاف كيعانيو من نفس المشكل، وكاين اللي كثر بيا. وصلوني بزاف ديال الميساجات، الناس كتعاني الصاد، الناس كتعاني في صمت بحال الحالة ديالي او اكثر من الحالة ديالي. في نفس الوقت وصلوني بزاف ديال الناس، الله يجازيهم بخير، اللي عندهم الخبرة الكافيه في هذا ال domaine وكيفهموا مزيان وشرحوا لي شنو كاين وفهموني شنو كاين. الحمد لله دابا راني بخير مع عقلي. فإلا تبعتي هادشي اللي غادي نقول لك نقطة بنقطه، ما كاينش اللي غينصب عليك وحياتك غتبدل ب1000 درجه. قبل ما نقول لك شنو خاصك دير، ولا اختي قبل ما نقول لك شنو خاصك ديري، حيت الاغلبية ديال النساء هما اللي كيعانيو، بزاف ديال الدريات، بزاف ديال النساء كيصيفطوا لي كيقولوا لي الله يرحم لك الوالدين الا لقيت الحل عاوننا. داكشي علاش انا جيت بهذا الفيديو، سواء دراري ولا دريات غنعاونكم، كنحاول نموتيفيكم. وهاد السوشيال ميديا ماشي ضروري نديروها حنا غير التفاهة وغير الضحك والتخربيق، حنا هاد السوشيال ميديا غنستغلوها حتى في شي حاجة اللي غتفيد الناس. داكشي علاش انايا من خلال التجربة ديالي، الحمد لله دابا كنحس براسي مزيان احسن من اللي كنت، وحياتي غادية وكتزيان، غادية وكتزيان، وراني بخير الحمد لله. فاسمعني مزيان، اول حاجه اللي غادي تحيدها هي اي شخص في حياتك، سواء صديق ولا صديقه، سلبي، ما كيفيدك بتا شي حاجه، ما كيعاونكش، كتشوف حياتك معاه غادية غير ال zéro وكيجرك غير الهلاك. هذا الشخص هذا بالضبط غتحيدو من حياتك، غتبلوكيه من جميع مواقع التواصل الاجتماعي وغتحيدو من حياتك، بلوكيه من حياتك. هذه صافي سديناها. ثاني حاجة الصلاه. الصلاة ديالك ضروري، هي الصلاة خاصها تصلى في الوقت، ولكن واخا ما تصليش في الوقت على الاقل حافظ على الصلوات ديالك، صلي دوك الصلوات الخمس ديالك، صليهم. هذه مهمة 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 بزاف، ركز لي عليها. ثاني حاجه، ملي تفيق في الصباح غادي دير اذكار الصباح، هذه ركز عليها مزيان. اذكار الصباح، غتفيق غادي تضربها بواحد الدوش بالماء بارد، ماشي الماء حامي، الماء بارد، الله يجعل يكون ثلج في الزنقه، دوش بالماء بارد. شوف انا عارف صعيبه، ولكن خاصك تحدى راسك وخاصك دير effort الا بغيت حياتك تزيان، حيت حتى شي حاجة ما كتجي بالساهله الصاط. غتقدر تمشي تخلص فلوسك وغينصبوا عليك، اللهم ها هي هذه ب0 درهم، خاصك ديرها باش تعالج. الماء بارد، غدوش ليا بالماء بارد، OK. من بعد اش غدير؟ ماكله صحيه، وغادي تاكل فطور صحي. ماكله صحيه، حياتك خاصها تولي فيها غير ماكله صحيه. سالي داك برجر، بيتزا، تاكوس، دوك العجائن. انا عارف الماكلة الصحية ما غاديش تعجبكم وما غاديش تشبعكم، حيت انا جربتها، دابا خدام عليها، كناكل غير الماكلة الصحيه. شوف ما غاديش تعجبك وما غاديش تشبعك، ولكن راها مفيده، مفيدة بزاف باش تبدل حياتك. انت راك في معركة دابا، انت راك في حرب، خاصك تدخل الصاط، جبد وبدا فا فا فا، دابز مع راسك. من بعدها كتاكل ماكله صحيه، يا غتنوض تخدم خدمتك، الا ما كنتش خدام غادي تمشي تريني. الرياضه، الرياضة نقدر نقول لك واحد 50% غتغير لك حياتك ب1000 درجه. ثق بيا باللي الرياضة مهمة بزاف. ما كنقول لك سير اخويا لا سير تريني gymnastique ولا سير تريني musculation، نوض غير الصباح، خرج في الحومه ديالك، لبس شي هكا تيشورت، انت كتشوفني شنو لابس، تيشورت شورت، داير casque ديالي، كنطلق قران، كنجري في الغابه. انت خرج غير في الحومه ديالك، دير واحد ال casque ولا واحد ال kit وطلق قران، طلق موسيقى، دير اللي بغيت، حياتك هذيك، دير اللي بغيت. المهم الاهم هو تنوض تجري، هذه مهمة مهمة بزاف. قدرت تمشي la salle، تريني في la salle مزيانه. المهم الجسم ديالك، الحركة خاصها تكون ديما في الجسم ديالك. الرياضة غادي تحاول تغيرك بزاف بزاف بزاف. هادشي هذا كلفني بزاف باش نفهمو وباش يوصلوني ناس في حياتي اللي ربي سخرهم ليا ويفهموني هادشي. تقدر تقول لي هادشي حنا كنعرفوه، ولكن انا درت هاد الفيديو غير باش نموتيفيك. انا عارف كتعرفوه ولكن ما قادرش ديرو. نوض وغير من حياتك وحيد جميع العادات السلبية ديالك. شوف الرياضة غتبعدك على البلاوات، غتبعدك على الزينه، غتبعدك على الصحاب اللي ماشي مزيانين، غتلاقيك مع ناس زوينين. الرياضة غديفلوبي لك حياتك بزاف. عندك شي خدمة نوض خدمها ديرها، ما عندكش خدمة نوض قلب على خدمه. ما تبقاش جالس في الدار وتقول لي انايا ما لقيتش ما. خرج قلب اخويا، خرج قلب، شد الكار من مدينتك ب 150 درهم 200 درهم، سير لكازا، سير لطنجه، سير اصاحبي الله يجعلك تمشي حتى للداخله اصاحبي، سير قلب على راسك. راه الفرص كاينين، غير بنادم ما كينوضش يقلب. وهذا الشيء كنقول لكم انا كنت فيه، انا هذا الشيء عشته، ماشي زعما كنهضر، انا عشته. كنبقى جالس في الدار كنقول ما قادرش نخدم، ما نديرش، ما نديرش. هاد الهضرة هذه حيدها، خاصك دير effort كبير الا بغيتي تغير حياتك. من دابا كتشوف هاد الفيديو تقدر تنوض من دابا، على الاقل نوض غير تريني، صلي وتريني، صلي وتريني، صافي بدا هكا، ومن بعد شوية بشوية غتحسن راسك. والحاجة اللي عاونتني بزاف هو قبل ما كنعس كنجيب واحد القرعة ديال لتر ونص ديال الماء، كنبقى نقرا عليها القران، داكشي اللي قديت، كنبقى نقرا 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 نقرا، وكننفث فيها غير داك النفث هكا ثلاثة هاد المرات. اللي كتنفت في ديك القرعة ديال الماء وكتسالي كتشرب داك الماء هذاك بحال هكا، كتشرب كترتاح وكتضربها باحسن نعسه. وخصك تنعس بكري، ركز ليا على تنعس بكري. وهذه هي الخطة، هذه هي الخطة السحريه. راه ما تحتاج لا تمشي عند راقي، ما تحتاج لا تمشي عند طبيب، ما تحتاج لا تمشي عند شعواد، ما تحتاج حتى شي حاجه. الحاجة الوحيدة اللي غتحتاج هي هادشي اللي قلت لك، وثق بيا والله حتى حياتك غتبدل من النهار الاول، اقسم بالله. شتي الا درت هادشي كامل والله حتى حياتكم غتبدل من النهار الاول، عقل عليها وثق بيا. والسلام عليكم الخوت.